بنته بكره على عشاء الشيف تبع ستار اكاديمي. تخبوا تخبوا بس شوفوا شو كنت عامله، رح تاكلوها خبيط. لا مش هنعمل كده. بس هلا انا رح فوت لكم، رح فوت لكم كمان خس وحامض، تعملون سلطه خس وحامض. بس اليوم ده بدايه الاكل يعني. حامض؟ لا بس خلي تكون انت عم تخلطها وهذا مجيب اثنين بيكونوا بيتزا قاعدين ناطرينكم على الدرج. بتروحوا انتم بتاخذوا بيتزا من الدرج، بتحطوا البيتزا على البار، بتقعدوا بتاكلوهم، بتقولوا لهم تفضلوا هاي العشاء تبعكم. يا ويلاه في يوم وليله. مهم ما عاد عم نعمل عشاء هلا بليز. تعا ننسى روحي. انا حق غني تاني. جايز على العشاء، على العشاء، عيطوا عيطوا على العشاء. دينا بليز عاد كله مختلط بعد ايه بقى خلاص سلط شيل. يا صاحبي كلهم اتجمعوا على جماعه، يا ريت كله بس يقعد على الكراسي. عزبتي بس اقعدي بس على الكرسي بعد اذنك. فيك تحط شوك؟ يلا شوك. ايه عباس يا حيكون ايه جوه مفجرات مثلا؟ احنا متسخنه قدامك. حاول لك دقيق والله العظيم شكله هيطلع بالحمه مقطع ولا حاجه. يا زلمه شو ذكيه انت وهي اذكى من بعض. يلا قعدوا قعدوا خبيين بكيفكم. داري تشيني دوني استمتع لك طلع ما فيه. ايه اول مره انسحب عليهم قلنا لك تعال تعال شو مين بده جيش؟ تشيكن جيش. الجيش مين بده جيش؟ طب شو في بقى لنختار؟ يعني انت تشيكن وبرو. ايه يا عم اللي شو بدك؟ تشيكن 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 بصراحه انا خايف. تشيكن محمد ببروني تشيكن مين بده تشيكن؟ مين بده ببروني؟ انا تشيكن. مين بده تشيكن؟ حاسس المقلب قوي. تشيكن قوي تشيكن اللي بدك. يلا يا جماعه بليز تشيكن. انا عايز اكل وخلاص خلاص مرتضى مش هتفاجئ يعني. تشيكن تشيكن ايه تاخذ تشيكن جروب تشيكن ولا بكرونيا؟ تشيكن ولا ببروني؟ تشيكن ولا ببروني؟ بقول لكم يا جماعه انه صحتين وراحت عليكم. ان النهارده العشاء بتاعكم سلطه واحنا رايحين ناكل فيه. ايه شفتوا ايه قلتوا؟ والله صار يزعل امنا يعني. طلع شعيان. اوه ماي جاد. لا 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 فايلو. مش معقول يكون هاد ضرب في شيء تاني غير. مش معقول. اه
ها صار تعرفني الله معك. شو هيك هيك نقل هلا ولا بتركها لبكره لانه يومين بلا اكل عربيه. ثانك يو مدام كريس. ثانك يو مدام كريس على الضرب اللي عملتيه فينا. طلع فينا الضرب. ثانك يو على الضرب. وانا قلت لها مش هيسيبونا تقول لي لا عادي بنقعد نحن بناكل عروه. مش عارف في نسيم هي مش عارف في بسيم ومروان. ليك هيدا ليك هيدا ليك هيدا مبسوط. والله كنت هديك بس مش كده. كنا ما نقسمهم خي بس مش شو بدك. حلوه حلوه متذكر حلوه صحتين صحتين على الاقل. احنا كنا نفطر انت قلت متذكر من ورانا. منظركم كان زباله. حلوه حلوه هي دي صحوبيه. صحتين عباس تاخد ده لحن حرف عباد. سعد ثانك يو مدام كريستال على الضرب الحلو. طلع فينا انا وعباس نحن ربحنا اول جمعه. طلع فينا انا اجى نسيم مش انه شباب لوحده هيك. خدت بالك خدت بالك ولا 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 خدت بالك هم بيعملوا ايه؟